السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة سكينة أمير. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفة من وصفات الرائعة للعناية بالشعر. إذا عجبكم الفيديو ديالي ضغطوا على اللايك، اشتركوا في القناة، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. هاد الوصفة هي بمثابة كيراتين اللي موجود في كل بيت، غنية بالبروتينات اللي كيحتاجها الشعر الجاف والمتضرر. مكونات هاد الوصفة بسيطة والمفعول ديالها كبير بزاف، غادي تجربوها وما غاديش تندموا عليها. انا مجرباها شخصيا، كنستعملوها كماسك مغذي ومعالج للشعر المتقصف والمتضرر مرة في الاسبوع قبل من الحمام. اول مكون واللي هو المكون الرئيسي في هذه الوصفه ديال الشعر هو الموز، اللي عنده كيف ما كنعرفوا عنده منافع كثيره ومفيده لجسم الانسان. كيتوفر بزاف على عده فيتامينات B6، فيتامين جي، فيتامين A، كيتوفر على المغنيسيوم، بوتاسيوم، الحديد والالياف الغذائيه. فيه واحد النسبه تقريبا في بنانه وحده متوسطه الحجم كتكون فيها 13 غرام من البروتين. يعني كيف ما احنا محتاجين لهذا المكون الغذائي في التغذيه السليمه للجسم ديالنا، علاش لا ما نغذيوش حتى الشعر بهذا المكون الغني بالفوائد ديالو اللي كتعمل على تغذيه فروه الراس، وكيرطب الزغبه، كيعطيها واحد اللمعان طبيعي، كيعزز نمو الشعر، كيقلل من الجفاف ديال الشعر، وكيحمي الاطراف المتضرره. خلاصه هذا المكون رائع جدا بالنسبه للشعر بصفه عامه. غادي تجربوه وما غاديش تبقاو تستغناو عليه. غادي ندوزو لثاني مكون واللي هو البيض، اللي كلنا كنعرفوا بان البيض حتى هو غني بالبروتينات وفيتامينات مهمه بحال فيتامين A، فيتامين E، البيوتين اللي كيقلل من تساقط الشعر. فيه واحد النسبه من الدهون اللي كيحتاجها الشعر الجاف. فيه احماض دهنيه اللي كنعرفوا ان الاحماض الدهنيه كتعالج الفروه ديال الراس وكتحارب القشره. فيه كذلك واحد النسبه ديال بروتين الكيراتين الهام في معالجه الشعر التالف والمتضرر. من بعد غادي ندوزو لثالث مكون في هذه الوصفه واللي هو جوز الهند او زيت الكوكو، اللي حتى هو معروف بزاف بالمنافع ديالو، اللي كيعمل حتى هو على وقف تساقط الشعر والاصلاح ديال الشعر الجاف من الاطراف، وكيقضي على القشره. واحد المعلومه اللي ما عرفتش واش كلشي كيعرفها، ان زيت الكوكو راه كيصلح بزاف للدراري اللي عندهم القمل، كيقتل حتى هو القمل من الفروه ديال الراس. زوين بزاف للتقويه ديال الشعر، وكيعطيه واحد اللمعان طبيعي. كيتحكم في الشعر المجعد، الناس اللي عندهم ديما شعر مجعد، زيت الكوكو كيتحكم في الشعر المجعد، يعني كيرطبو وكيعطيه واحد السلاسه. نتمنى انني نكون فتكم بهذه المعلومات على هذه المكونات اللي كنحتاجوها. ودابا غادي نحضر معكم الوصفه. انا عندي هنايا بنانه كنكون تنخليها حتى كطيب مزيان، حتى كتولي القشره ديالها سوداء. كنديرها في الاناء ديال الميكسور او الخلاط، كنزيد عليها بيضه كامله، معلقه كبيره ديال زيت الكوكو، كنميكسيوهم مزيان، يا اما بالميكسور او في الطراب الكهربائي حتى كيندمج الخليط كامل. كنستمروا في المزج ديال المكونات حتى كتنسجم مع بعضياتها. من بعد كنحصلوا على واحد الخليط اللي هو كيكون كريمي، كيسهل علينا الاستعمال ديالو على الشعر. هانتوما كيف ما كتشوفوا نسجموا المكونات مع بعضياتها، كندهنوا بها الشعر كله من الجلده حتى الاطراف، وكنغطيو بالفيلم اليمونتير او لا بوني ديال الراس ولا شي بلاستيكه، وكنخليوها ساعتين قبل الغسيل. النتيجه ديال هذه الوصفه كتبان من اول استعمال، ومن طبيعه الحال مع الدوام عليها مره في الاسبوع غادي تعطيكم نتائج مرضيه وغادي تعجبكم بزاف. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش اللايك والاشتراك، خليو لي تعليق باش نزيد نتحمس ونزيد نشارك معكم باقي الوصفات. والى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده، وشكرا على المتابعه.